إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. السلام عليكم وصحة فطوركم. الحلقة تاعنا اليوم على الآباء الجزائريين. Jamais واحد remarqua بلي باباه كلي متأثر شوية زيادة بفيلم الرسالة، exactement اللقطة هذه. أعطيه الصوت. اجلده يا بلال. صح، des fois تحسو شراك ماشي باباك tellement يحرص عليك. يا حمزة يا حمزة. وين الحاج؟ هذا نجي نتا بصباح انا نعيط. غير خير الحاج. عطيني télécommande. ولو كان تقول له لا لا وما نجيش وراني عيان تخلص عليك هكذا. وداروا دراسة dernièrement لقاو بلي نص الاباء الجزائريين نساو la date naissance تاع ولادهم. باباك يعرف كاع les dates غير وقتها زدت انت برك. بابا نسقسيك. انا عيد الام وقتها؟ 21 مارس. عيد العمال؟ 1 ماي. وقتاش رماو البومبا تاع هيروشيما؟ 1948. وقتاش اكتشفوا الامريكان؟ 1451. عيد الطماطم تاع اسبانيا وقتها؟ 1944. وقتاش زدت انا؟ 87. لا لا 87 زاد خويا الكبير. مالا في 2003. لا لا 2003 ضربت الزلزال الحاج. تضرب في راسك ان شاء الله. وقتاش زدت انت يا مصيبة؟ يا سيدي معليش، النص الاخر اللي يعرف زعما وقتاش زاد وليدو. Au moins عيد ميلاد سعيد، joyeux anniversaire، فرح الطفل برك bricoler. والو انسى تبرع. Mon fils. Oui papa. Joyeux anniversaire, c'est ton cadeau, c'est ta nouvelle voiture. Oh merci mon père. ايه راهم مكوفين رواحهم كوم شافين l'anniversaire تاعي. حمزة. وين الحاج؟ اغسل الطوموبيل. ان شاء الله. ما عجبكش الحال؟ لا لا لا. زيد ارمي الزبل. مصيبة l'Afrique يا حبيبنا. نزيد ن prouver لك باللي جريد هو يا بلال. الاب الجزائري كي تهضر معاه في التليفون عمره الى يكمل معاك الهضرة دائما ي couper لك في وجهك. وين الحاج؟ اسمع نجي عاونك. راني في الحومه. ايا اطلع دوكا. كاش من؟ انا عايز جملة مفيدة. قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. والمصيبة فيهم كاع واش؟ نتايا وباباك وال permis والطوموبيل. في الماريكان كي واحد يحبوا يتبعوه يركبوا له GPS في رجلو باش وين يروح يحكموه. باباك ما تطور على الماريكان، يعطي لك المفتاح وي garder ال carte grise عنده باش تقعد الدور غير في حومتك. صحيتو ça va؟ صح اخويا حمزة. Ça va خيو انت؟ واش الحومه؟ Ça va بزاف. Ça va خويا. امين بيتيوي ça va خالتي. واش بيت جدو وصباه هو يدور في الحومه هذا؟ ما تحسش روحك dindon يا حبيبنا. وكي يركب معاك علاش تهنيت؟ شو ما خرجبتو معاك auto-école يعاود لك في ال permis. شد بزوج يدين، شد بزوج يدين وروح بالعقل، ما توليناش شوماخر، مانيش حاب نموت. دير clignoteur، دير clignoteur هكذاك، شوف ال rétroviseur تاعك. راح حبه حبه بالعقل بالعقل بالعقل. بالك المراة، بالك المراة، هاي المراة، بالك المراة. الحاج راهي بعيدة. بالك المراة وخلاص. اهدر معاه انت بلا ما نحكي لك. نهار يعطيك ال permis وال carte grise يولي كل 5 دقائق يعيط لك، يكره لك النهار اللي درت فيه permis. روح اسيدي كيما هولنا الله يهول الناس. امين. Déjà les unités اللي يخسرهم عليك قيس ما يشري لك Evoque. وكاش ما تقدر تمارس هواية مع باباك، يا يربح يا يربح، ما كاش nul كاع. هكذا راك في يدي. مشكل. شك شك. هاو مغلوق وحاسبي. اصبر كيف مغلوق الحاج؟ Six و treize. Treize six غلقه ونص. كيف غلقه ونص الحاج؟ حاج برا. العب معاه انت الا تقدر. اخوك مزنوق. وكلنا هنتزنق الزنقة المنيله بنيله دي. وبلا ما نحكي لكم على الحاجة اللي تعجبني في الاباء الجزائريين خاطر تعرفوها كاع، طايحين خشان قدام ولادهم، ما يطيحوش كاع من العود، العود يموت وباباك يكمل ترق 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 ترق. صح اسمح لي الحاج خضيره هذا vrai ثقيل و vrai قتل لهم اللعب كاع. لو كان جا في وقت ما يلعبش. انا كنت joueur. كنت 10 و gardien capitaine. او كيفاش تقدر تلعب gardien و10 و même؟ نلعب 10 نخدم اللعب كدا، نطلع من ذاك نواركي من ذاك تعرف نسربي اللعب، وكي تكون contre-attaque نعاود نولي ندير gardien. كنتو تلعبوا ب 10 les joueurs كي تلعبهم في زوج. كنا كي بلي كنت انا défenseur. صار عليك. moins 5 نقولوا هكذا. ودي اصدقك بس قوية قوية. صحيح الحاج كريستيانو سنة vrai يستاهل ballon d'or تاعو. يستاهل بصح ماشي كيما باباك. كيفاش ماشي كيما انت الحاج؟ في وقت ديتها 7 خطرات. انك بصح حبيبنا، اسمح لي بصح انا عميتها. انا حيني وزير الدفاع تاع الدار، باباك كاع نخافو وهو يخاف يماك. الزواج هذا استقرار ومسؤولية وراحة البال، ماشي كيما les jeunes تاع دوكا بديهم الهوا هدايا اللي رايح من جاي من طايح منها، surtout يطيحك ربي في وحده كيما هادي كيما يماك، ما شاء الله رفدتني وقفت معايا jamais حسيت بالتعب. هي اللي شغل قامت بك. ان شاء الله طيح وحده كيما هي. امين ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. نوصيك attention تتزوج. طيح في وحده كيما يماك تهبل لك. قلت لي زواج جهنم يماك جهنم. احنا نكلاطي خلاص ما بقى لي والو خلاص c'est bon. سما ما تزوج راك مع المصاغر، عيش حياتك، حوز ازها، روح لامريكا، روح للترك، روح وين حبيت، بالك تتزوج. attention attention. non فهمتك. كنت نوصي فيك، الزواج مسؤولية، استقرار، راحة البال. واش ما تزوج؟ ما قلتليش ما تزوجش. سبحان الله، ليك هذا ما بلع عقلك تزوج. eh oui الرعب في الملاعب. هكذا وصلنا la fin تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم. كاينه حاجة، الاب الجزائري سينما، ضحك، قصره، رجله، نيف، كلش ما يلحقوا حتى اب في العالم. اللي باباه حي ربي يطول له في عمره ويشدوا له ان شاء الله، واللي باباه ميت ربي يرحمه ويشد له في اللي عزاز عليه. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة سحوركم وسلام. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات.